الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اختار الله عز وجل رمضان ليكون صيامنا فيه، وذكر لذلك 6 أسباب. السبب الأول: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. اكتسب رمضان قداسته وفضله وعظمته لأن القرآن نزل فيه، بدلالة هذه الآية: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. السبب الثاني: قال الله تعالى: يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، فجعله الله في رمضان لأنه يريد لنا اليسر، فكان رمضان من الأشهر التي إذا صامها الإنسان يجد فيها سهولة ويجد فيها راحة. الثالث: قال: ولتكملوا العدة، أي عدة رمضان. الرابع: ولتكبروا الله على ما هداكم، وهذا ليلة العيد. الخامس: ولعلكم تشكرون، نشكر الله على أن صمنا رمضان. السادس: الإكثار من الدعاء، وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.